الله أكبر الله أكبر. اللهم اغفر لهذا الميت المسجد. بعد صراع مع المرض لم يمهله طويلا، توفي الملحن البصري ذياب خليل عن عمر ناهز 70 عاما، غداة مسيرة فنية طويلة حافلة بالإبداع الأصيل. وقد ودع جثمانه وشيعه أصدقاؤه من فنانين وشعراء الذين بكوا حزنا على فراقه. وأدخل ذياب خليل قبل فترة إلى المستشفى بعد أن تدهورت حالته الصحية، ورغم كل المناشدات لإنقاذ حياته بعلاجه خارج البلاد، لكن الجهات الحكومية وكعادتها صمت آذانها وتركت خليل يموت مريضا كغيره من الفنانين هنا بحسب رفاق دربه الفني. متعودين انه اكيد نخسر احنا مبدعين من وراء الاهمال الحكومي. البصره خسرت مجيد العلي وطارق الشبلي وذياب خليل، اليوم تخسر البصره هرم كبير، هرم يساوي انهر النفط اللي موجوده، النفط اللعين. وعلى طابور المرض يقف العديد من فناني البصره دون ان تقدم لهم الرعاية الصحية الكافية، لهذا حياتهم تقف على حافة خطر الموت. الباقين احنا ام نفس الشيء نعاني. انا عندي تضخم بالقلب صار حوالي اكثر من 3 اشهر ولا احد يحرك ساكن. الفنان طارق شعبان نفس الشيء، وفنانين عديدين للاسف الشديد خسارة. يعني استاذ ذياب خليل فنان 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 بمعنى الكلمة. وقد لحن الراحل ذياب خليل لكبار المطربين العراقيين من بينهم فؤاد سالم وفاضل عواد وسعدون جابر. ومن أبرز ألحانه التي ذاع صيتها واشتهرت كثيرا أغنية عليك أسأل. عليك أسأل عليك أسأل عليك أسأل من الرايح ومن الجاي، وحنا اللي مثل راعي ويحل الناي. وخلال الأعوام الأخيرة اعتزل الفنان ذياب خليل وانزوى، وكانت الحرة قد التقته قبل وفاته بأشهر. حاليا مبطل تلحين، بس أكو نوبات مواقف تهزك، مثلا العراق هذا الحبيب العظيم، يعني من أصلاً سويت أعمال محتفظ بيها. شغف ذياب خليل بالموسيقى جعلت ألحانه تفرض نفسها على الساحة الفنية العراقية، لا سيما وأنها امتازت بإيقاعات الخشابة التي تختص بها البصرة دون غيرها من المدن. ذياب خليل أبدع إبداعا كبيرا في إخراج الإيقاع البصري، هذه الميزة التي تميز بها ذياب خليل. الإيقاعات البصرية مثلا الخشابة، هذا الإيقاع الذي كان مجرد اسم أعطاه ذياب خليل حياة. وربما هذا ما يفسر لماذا بقيت ألحان أغنيات ذياب خليل خالدة ويرددها الكثيرون حتى الآن. كل شي محسبين احنا حسابا، بس ما حسبناك تروح، واللي ترك ورد الأحباب بليل الذكرى تظل تفوح. كل شي محسبين احنا حسابا، بس ما حسبناك تروح، واللي ترك ورد الأحباب بليل الذكرى تظل تفوح. من قلت مسافر صدقني، من قلت مسافر صدقني، قلبه ياك يريد يروحه.